كنشدو هاد اللحم ديال الدجاج نرقدوه في الخل والملحه اولا الحامض والملحه اللي كاين. كنديرو بزاف ديال الملحه بزاف ديال الخل، وكنخليوه مده ديال ساعه حتى لساعتين، ولكن ما تفوتيش ساعتين لان الخل غادي ياكل غيطيب اللحم. وصافي خليه يترقد في الثلاجه ومن بعد تشلليه مزيان من ديك الملحه، لان ما بغيتيش يجيك الدجاج مالح. ملي تغسليه مزيان من الملحه، من يترقد غسليه مزيان من الملحه عاد طيبيه به. هاد العمليه كنديرها كاع مع الدجاج ديما لما بغيت نطيب، باش كتحيد ديك الفويه ديال الدجاج. هنايا غنصايبو الدجاج في الفران. غنحتاجو الدجاج مرقد ديجا في الخل والملحه تقريبا واحد الساعه ولا ساعتين. كنقيوه وكنحتاجو قزبور معدنوس مشلضين، الزيتون، الحامض مرقد، البصله والثومه، وهنايا كاين سكينجبير، البزار، التحميره، الكمون والزعتره والزعتر وشويه د الملح، لان كاين الزيتون مالح والحامض مالح، يعني ما تقدريش ديري بزاف ديال الزيتون، وشويه ديال الزيت البلديه. نبداو على بركه الله. كنديرو تقريبا غير كنرميو كلشي وصافي. الثومه والبصله كنفركوهم، كنديرو الحامض، الزيتون، المعدنوس كنديرو غير النص دابا والنص من بعد لان غيتحرق. شويه ديال الزعتره والزعتر، وشويه ديال الزيت البلديه. كنشدمو وكندير تقيبات في الصدر باش تدخل العطريه. ودخل الطياب دغيا. ما كنديرو لا ملحه، ما كنديروش الماء، غير كنغطيوه بالومنيوم وكنديروه في الفران.
درجة حرارة 180.